شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله دوم بخير. اخوان، هاي البقى منهم ما شاء الله، كل شوية ذبي واحد. هذا هم اخر واحد الاسود، وهذا الشكبي، يعني هذني ما يصل الراس. والحمد لله اخوان، شو نسوي؟ هسه هاي جرب نريد نعزل ام هذني راح نعزلهم لاخواتهن هذولا، راح احولهن هناك وامها راح ارجعها للدجاج، كافي عليهن. ما اعرف ايش بيهن هذني، بحس تعبانات. اليوم ذبيت منهن 4، صغار وكبار تعبانات، شنو السبب ما ادري. والله هنا شوية فالة. نغطيهن. بالشتا ما كان هيك، بالشتا كان والله احنا اليوم محترق القلوب مالهن، اول بلك مالهن محترق مال القلوب. هسه الدنيا ليل، باكر كتبت له من الدجاجات حشيتهن، هسه طببتهن. ورا ما يطلع يسرح يفترن يرجع عنها من اللي يتعشى مدللات. بس انا اريد ابيعهن، والله سهل ابيعهن كلهن هاي الوجبه. وعندي هذول صغار، هذول ما شاء الله دجاجات نظيفات، ما بين شمال بيت بياضات. عندي بيهن 4 فراريج، 4 ديوكه، تقريبا 15-16 دجاجة كلهن للبيع. هذا هم ديج ونشط. هذني فراريج صغار، هذني 4، هذني بعدهن شهر بيضة، هذين 2 شهر بس، هذين 2 لا شهرين صغار. هذول العتاوي، هذا واحد وهذا واحد، انتظروا مني طين اكل. والله كريم، شوف شلون تصير. ما اعرف شنو مشكلة الانسان هنا، 4 ايام طالعات، هذا وضعهم تعبانات كلش، ما بين حين يتحرك. ما اعرف شنو الموضوع. لا، ما شاء الله صحتهم زينة، لكن هذول وضعهم تعبان كلش تعبان. هاي الدجاجة اللي فقست آخر شي، كان 6، واحد محصور هنا بين الطابوقة والحائط مال القفص، لقيته متيبس. وهاي المصلحة بقت وحدة، وحدة ماتت ما أعرف كيف. هذا دجاج مصلحة يسمونه، يسمون دجاج ميزو. هذه هي جلاعتها هنا ما شاء الله متنقات. هاي هم هنا هي جلاع، ما أعرف شو يريدون بعد، الفخم بعد. هاي هي مشاكل الدجاج، شو تسوي؟ الله كريم، اللي يبقى يبقى واللي ما يبقى هاي قسمته. تليفون فصل. عايشين في دشوي، راح اطبخ دجاجات كانوا برا. هاي بالزنة الثانية ما شاء الله بزازين اكثر من الدجاج. صورنا اليوم المقطع الثاني مال الفيديو. شوف اكو بيض الدجاجة هم يمكن كارتة شوف بيها راقدة، نشوفها يعني ماكو، يعني هاي نايمة تتكرك. ايه بيضة صغيرة. هذا الدجاج طبيعته من يخلص بيض يسمونها اخر العنقود. نايمة نامي، راح نكركها. هاي نايمة، هاي البيضة يسمونها اخر العنقود. اخر بيضة بالدجاجة هي هاي، احتمال هي هاي الكاركة، اخر بيضة عندها هاي. شوف، هاي البيضة الطبيعية وهاي البيضة الصغيرة. هاي تصير بدون صفار، بس زلال. نريد المشاركة بالفيديوهات والاشتراك بالقناة، مهمتكم أصدقائي، مهمتكم ويانا. لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.